اوعكم تفكروا انه احنا ما بنقدر نعمل اكل بصدر دجاج واحد وتكفي العيلة كلها، لا بنقدر ونص. عرز مدخن، وهالمرة هالوصفة على طريقتي. وبما انه صرتوا تعرفوني كتير منيح، دايما بحب اجيب لكم الوصفات السهلة والبسيطة اللي تخلص معاكم بنص ساعة بس. مثل العادة خلينا ننزل على التعليقات نصلي على الرسول، اكسب اجر انا وانتو. فضلا ليس امرا تضغطوا لايك لو انتم عم تحضروا بالفيديو، اللايك كتير مهم. ونقول بسم الله ونبدأ. رفعت طنجرتي على النار وضفت معلقة كبيرة مليانة من السمنة. رح اضيف صدر كامل من الدجاج، انا مقطعته لمكعبات، مو الصدر بيجي عنا قطعتين، انا مستخدم الصدر كامل. بعد ما شوحت الدجاج واخذ معي نص السوا، رح اضيف حبتين 3 من الجزر مقطعتهم لمكعبات صغيرة، طبعا الجزر هون عندي ني. رح اغطي الطنجرة واترك الدجاج والجزر ليستووا معنا كامل السوا. عندي هون علبة كاملة من الفطر قطعتها لمكعبات صغيرة، اكيد بتقدروا تستخدموا الفطر المعلب. رح اشوح كل مكوناتي مع بعض، بعد هيك رح اضيف نص كوب من الزبيب. رح اضيف على المكونات نص معلقة صغيرة من حبهان مطحون، معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، ومعلقة صغيرة من البهار المشكل، ومعلقة صغيرة من الكركم. بشوح كل هالمكونات وبغطي الطنجرة على أدنى درجة حرارة، وبترك مكوناتي لتستوي معنا كامل السوا. ولحتى عزز نكهة الرز وتطلع معي نكهة ولا أطيب من هيك، رح أخذ من الخلطة اللي حضرناها شي 3-4 معالق كبار. عندي هون 4 أكواب من الرز البسمتي، ضفت لهم كوب واحد من الرز المصري. أكيد بتقدروا تستخدموا أي نوع رز أنتم بتحبوه وبتفضلوه، سواء كان بسمتي أو مصري. بعد هيك ضفت عليهم الخلطة اللي حضرناها، بضبط الملح وبضيف نفس البهارات اللي ضفتها على الدجاج. معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، معلقة صغيرة من البهار المشكل، ومعلقة صغيرة أو أقل شوية من الكركم. بحرك كل مكوناتي مع بعض، بعد هيك رح أضيفهم فوق الخلطة. بساوي كليات الوجه. بعد هيك رح أضيف مي مدوبة فيها مكعب مرقة الدجاج، أكيد لو متاح عندكم مرقة دجاج أطيب وأطيب. ولو حبيتوا كل هالوصفة تعملوها بدجاج صحيح وتشووا الدجاج على جنب، يا عيني ولا أطيب ولا أروع ولا أحلى من هيك. وبعد ما استوى عندي الرز كامل السوا، ضفت على الرز معلقة كبيرة مليانة من السمنة. واللي بيعرف ليش بنضيف معلقة السمنة على الرز يكتب لنا بالتعليقات. وبهذا الوقت كمان اسمحوا لي أسألكم من أي بلد بتتابعوني، كتير بحب شوف تعليقاتكم الحلوة وأتعرف عليكم من أي بلد. ولحتى أنقل الرز معي من مكان لمكان تاني، بعمل بوسط الطنجرة حفرة صغيرة، وبحط قطعة قصدير، وبحط فحمة، وبطفيها بشوية زيت، وبغطيها وبتركها شي 10 دقايق ليتشرب عند الرز كل نكهة التدخينة. وأكيد هي خطوة اختيارية، أكيد الناس اللي ما بتحب نكهة التدخينة فيها تستغني عنها. حطيت لها شوي من المكسرات، شوي من الزبيب، وهيك بقدر أقول لكم دوقوا يا جماعة واستمتعوا بأطيب طعم. وهلأ مثل العادة لو وصلتوا معي لهون وعجبتكم الوصفة، بتمنى تكتبوا لي تم و10 على 10 يا ملك، خبروني بالتعليقات حجربوها أو لا.